وراء كل لقطة التقطتها عدسات الكاميرات جيش من الإعلاميين تحدوا الزمن ووصلوا الليل بالنهار لتكتمل الرؤية عند المشاهد. وخلف الكواليس حكايات طويلة لإعلاميين بذلوا جهودا كبيرة لوضع المشاهدين في قلب الحدث. أنا أعمل في التلفزيون الإسباني. التغطيات الإعلامية للبطولات الكبرى مثل كأس العالم واليورو تواجه دوما تحديات كبيرة. القنوات التلفزيونية تتنافس فيما بينها لتقديم أفضل تغطية لمشاهديها، وهو ما يضع في المقابل الإعلاميين تحت ضغوطات كبيرة بسبب حجم العمل الكبير وقلة الكوادر المصرح لها بالعمل في البطولة وساعات العمل الطويلة. أعتقد هناك اختلاف كبير، وكنت قد شاركت بالتغطية الإعلامية لبطولة كأس العالم في قطر. أرى أن قرب المسافات يساعدنا كثيرا كصحفيين في تنسيق العمل بشكل أفضل. في ألمانيا احتجنا لأوقات طويلة للتنقل بين الملاعب، وعانينا كثيرا بسبب صعوبة المواصلات. وكحال بقية أفراد المنظومة الرياضية في اليورو، تأثرت وسائل الإعلام بسوء التنظيم الذي رافق مجريات البطولة، وعرض سوء الأحوال الجوية عمليات البث التلفزيوني لإرباك كبير بسبب عدم جاهزية أماكن استضافة الحدث من جهة، وتعقيدات اللجنة المنظمة لظروف عمل الإعلاميين من جهة أخرى. غير مقبولة لبلد مثل ألمانيا، يعني لطالما أعطانا دروس كشرق أوسط وحتى للعالم فيما يتعلق بموضوع التنظيم. يعني مثلا لما بنسمع عدة مدرب يشتكي من المواصلات، من عدم سهولة الدخول والخروج ووصول اللاعبين إلى أماكن التدريب وإلى الملاعب، هذه مشكلة. الأشياء اللي شفناها في الملاعب جراء الأمطار الغزيرة هذه مشكلة. مشاكل القطارات وتأخر القطارات، وأنا شخصيا حصلت معي مرتين حتى الآن خلال أقل من 24 ساعة، هذه مشكلة. تتحدث عن اشتباكات بين الجماهير تقريبا في معظم المباريات، هذه مشكلة. يوجد مشاكل تنظيمية كبيرة ولا يوجد تعاون مع الإعلاميين، وهناك صعوبات كثيرة في الحصول على المعلومات التنظيمية، ومن الواضح أن الكوادر التي تشرف على التنظيم غير مؤهلة أو منظمة بشكل جيد. كنت أتوقع أن يكون تنظيم اليورو أفضل بكثير وعليهم تفادي الأخطاء في المستقبل. إذا كان نجاح أي حدث رياضي يرتبط بشكل وثيق بحصوله على زخم إعلامي كبير، فإن نجاح الإعلام أيضا يرتبط بمدى قدرة اللجنة المنظمة والبلد المستضيف على توفير أجواء عمل مريحة وغير معقدة للإعلاميين. لقناة الرابعة، باسل حمدو، برلين.